السلام عليكم ورحمة الله. إذا الدرس اليوم إن شاء الله هو لا فورماسيون دي روش سيديمونتير، أي تشكل الصخور الرسوبية. احنا تقريبا اقتربنا أن ننهي هذا الدرس هذا، لأننا وصلنا ما يسمى عملية التصخر لا دياجينيز كما كتشوفوا. إذا عملية التصخر لا دياجينيز هي العملية الرابعة والأخيرة اللي كتكون في تشكل الصخور الرسوبية. إذا شفنا دائرة الحد ليغوزيون، وشفنا بعدها لو ترونسبور النقل، وشفنا كذلك بعدها لا سيديمونطاسيون أي الترسب، وأخيرا كتكون عملية التصخر. إذا أكيد خصنا ضروري نشوفو داك العملية السابقة وعاد نشوفو هاد العملية هذه الأخيرة، نشوفو كيفاش تتم التسخر. يعني نشوفو بعدا لو بلان دي كور ديالنا. اذا لو بلان دي كور غيتكون من اون ديفينيسيون، بعدا لا فورماسيون دون ارجيليت، وبعدها لا فورماسيون دان كونغلوميرا، و لا فورماسيون دان غري او ميليو aquatique، و لا ترانسفورماسيون دون دون en roche غري كومباكت، وننهيو الامر بان بيلون. اذا نشوفو لا ديفينيسيون ديال لا دياجينيز، لا ديفينيسيون ديال لا دياجينيز نشوفوها مجموعين. اذا لا دياجينيز شنو سي كوا؟ سي لونسومبل دو ترانسفورماسيون دون روش. اذا لا دياجينيز هي التسخر، هي مجموعه ديال مجموعه التحولات التي تتعرض لها صخرة حوتاتية. اذا الصخرة كتكون يعني كتكون عناصر حوتاتية او لا غوش موبل، يعني سون دي لي سيديمون. كنقصدو هنا لي سيديمون. لي سيديمون هما هاديك العناصر اما الحوتاتية او لا شفنا العناصر. اذا لي زيليمون ديتريتيك ولا شفنا لي زيليمون ديسو، يعني العناصر الذائبة. اذا هاد العناصر هادي هنا خصوصا كنتكلموا على العناصر الحوتاتية، لي زيليمون ديتريتيك ولا لي بارتيكول ديتريتيك، غادي يتعرضوا لعملية لا دياجينيز. ملي كيتعرضوا لعملية لا دياجينيز، هاد لي سيديمون ولا غوش موبل كتحول هاد لا غوش موبل. غوش موبل يعني واحد الصخرة غير متماسكة كما نقولوا، مازال ما تماسكاتش، كتولي اون غوش كونسوليدي. كتولي اون غوش كونسوليدي يعني اون غوش كومباكت. كتكون اون غوش كومباكت يعني صلبة متماسكة. il concerne les sédiments détritiques كما قلت لكم. هاد لا دياجينيز كتهم les éléments détritiques العناصر الحوتاتية، car les éléments dissous se précipitent directement sous forme solide. إذا لأن العناصر الذائبة كتبريسيبيتا، يعني كيوقع لا سيديمونطاسيون ديريكتومون مباشرة خلال عملية لا سيديمونطاسيون. كيوقع لها أنها كتبريسيبيتا سو فورم سوليد، كما تكلمنا على الملح لي سيل. إذا نشوفو الفقرة الموالية. الفقرة الموالية هي لا فورماسيون دون ارجيليت. إذا لا فورماسيون دون ارجيليت. هنا وصلنا للفقرة الثانية. إذا هنا كيفاش كتكون لنا لارجيليت. إذا حنا كنعرفين أن العناصر الحوتاتية لي زيليمون ديتريتيك سو سون دي تاي ديفيرونت، كيكونوا عناصر مختلفة القد. إذا عندنا ثلاثة ديال الأنواع تقريبا ديال العناصر. عندنا لي زارجيل اللي هما الطين، كيكون لي بو الى غير، كيكون هاد لي زيليمون كيكونوا دي بارتيكول بلو فان. بالتالي النوع كيعطينا واحد ملي كيوقع له لا دياجينيز كيعطينا واحد النوع ديال الصخور. وعندنا لي صابل. لو صابل كذلك عنده ديفيرونت
diamètre ولا différentes ديفيرون ديامتر. اذا هاد لو صابغ غيخدع واحد التصخر اخر وغادي يعطينا دي غوش ديفيرونت. وبالنسبه للعناصر الاخرى هما كما نقولوا الحصى و الحصى لي غرافي و لي بلوك والصخور. هاد الحصى والصخور هما ce sont de grande taille. إذا ce sont de grande taille وبالتالي غادي يعطينا نوع ثالث من الصخور أي خلال التصخر. دابا غنشوفوا النوع الأول. إذا حنا كما كتلاحظوا غنشوفوا هاد لا كلاسيفيكاسيون. حنا تقريبا كنديرو حتى اون كلاسيفيكاسيون، راه كاين الفقرة الجاية داخلة لا كلاسيفيكاسيون ديال لي غوش. هاد لا كلاسيفيكاسيون ولا هاد لا دياجينيز اللي كنشوفو دابا كيتعلق اساسا ب لو ديامتر ديال ولا لا طاي دي بارتيكول. واضح؟ اذا عندنا ما غادي نقدروا نشيروا ان هناك اون كلاسيفيكاسيون. من بعد غنشوفوا لا كلاسيفيكاسيون. كاين عندنا لا كلاسيفيكاسيون سولون لا كومبوزيسيون. اذا انطلاقا من التكوين المكونات كتكون عندنا اما كيميائيه او غير ذلك. وعندنا اوتر كلاسيفيكاسيون غنشوفوها في الفقره ديال لا كلاسيفيكاسيون. اذا سي كوا لارجيليت؟ سي اون روش سيديمونتير. اذا هي صخره رسوبيه à base de silicate qui provient de consolidation de sédiments argileux. اذا الارجيليت هي واحد الصخره رسوبيه متكونه اساسا من السيليكات وكتاتي من تصلب لي سيديمون ارجيلوز الرواسب نقولوا كما نقولوا الطينيه. نمروا هنا عندنا une comparaison entre إغازي هاد البلاصة هادي. نعم إذن هكا. Une comparaison entre un sédiment et une roche. نغازيو باش ميبقاش هاد ستيلو. comparaison entre un sédiment et une roche. إذا هنا كنحاولوا نشوفوا الفرق بين ولا نقارنوا بين الراسب والصخرة. إذا هنا عندنا الصخرة وهنا عندنا الرواسب المكونة. الرواسب المكونة مثلا عندنا نشوفوا مثلا الأرجيل باش نعرفوا أن باش هنا نشوفوا أن كنتوصلوا أن هاد الصخرة هادي هي أصلها من الأرجيل كما كتشوفوا. الطين هو اللي كنصنعوا به الطواجن إلى غير ذلك. وهذه الصخرة اللي كتقدر تعطينا هي هذه الصخرة اللي كنحصلوا منها. إذا نشوفوا المقارنة بيناتهم. عندنا هو الأرجيل وهنا عندنا الأرجيليت. إذا كما كتلاحظوا تا النطق راه السمية ديال هاد الصخرة جاية من الأرجيل اللي هي الطين. لو كولور ديال لا غوش و لو سيديمون روجاتر يعني قريب للأحمر كما نقولوا أحمر أجوري. كومبوزيسيون المكونات التكوين غران فان. حتى هنا عندنا دي غران فان. إذا هنا عندنا عناصر دقيقة وهنا عندنا عناصر دقيقة وصغيرة جدا. إذا لا رياكسيون على HCl التفاعل مع حمض الكلوريدريك نيجاتيف يعني ما كتفاعلش بالنسبة للأرجيل. وبالنسبة للأرجيليت نفس الشيء. بالنسبة لا رياكسيون افيك لو ملي كنضيفو لو بالنسبة للأرجيل كنعرفو أن ملي كنديرو لو مع الأرجيل il devient une pâte يعني كتولي عندنا عجينة. بالنسبة للأرجيليت نفس الشيء devient pâte. إذا هنا كيتبين أن هاد الصخرة هادي عندها نفس المميزات ديال الرواسب هادي. إذا بالتالي أن هاد الصخرة هي قادمة وأصلها أصلها لو سيديمون اللي هو لارجيل. إذا نشوفو نكملو. إذا نشوفو كيفاش تكون كيفاش تم